السلام عليكم أزول فلاون، مرحبا بكم في قناة المهندس المعماري من أحد أجمل الملاعب في إفريقيا، ملعب تيزي وزو. نبداو في السطاد، ملعب تدريبات أو خضار، راهم يديروا له في السياج هذاك الخارجي، في الزرب هذاك من برا، l'éclairage كملوه presque هو واجد. دوكا نروحو للملعب، ملعب القوى المضمار، كملوا له ال bitume، ال goudron هذاك داروه، بقى برك la pâte هذيك اللي من الفوق هذيك، عارف يديروها حمراء ولا زرقاء ولا ça dépend. انا ما شفتش la maquette la couleur تاعها كيفاه، اللي هي هم يفينيو في la façade. هاكو تشوفوا les grues هذوك هم يفينيو في les façades هذوك واش خاصو، les portes داروهم، les portes automatiques داروهم، انا هدرت عليهم فيديو واحد سابق. L'étanchéité الفوق هم يديرو فيها، هم يريغليو في les problèmes d'étanchéité هذوك، normalement c'est bon. واش تاني les baffles هذوك تاع الصوت، شفتهم امبارح يستاليو فيهم. هذا واش كاين normalement avancement. و les verres des bras هضرنا عليهم قبلهم، كملوا presque. Voilà هذه هي خوتي، شكرا على المتابعة، صحة فطوركم.